يمكن صنع مخطط الساق والأوراق لمجموعتين من البيانات والمقارنة بينهما، وندعوه مخطط الساق والأوراق المزدوج. المثال الأول: المثال الأول هذا هو مخطط الساق والأوراق المزدوج. راح يكون عندي مجموعتين، يقارن بين مجموعتين، راح يكون عندي ساق واحد وأوراق اثنين. استخدم مخطط الساق والأوراق التالي الذي يعطي أطوال بعض الطلاب بالسنتيمتر. واحد، ما عدد الطلاب الذين يبلغ طولهم 163 سنتيمتر في المجموعة ألف؟ إذا راح يكون أغطي المجموعة باء، شغلك كله على المجموعة ألف اللي يبلغ طولهم 163، يعني الساق 16، 163. واضح إنه كم طالب عندي بما إنها تكررت مرتين؟ واضح إنه اثنين من الطلاب، إذا طالبان. السؤال الثاني: ما طول أقصر طالب في المجموعة ألف؟ أنا كل شغلي على المجموعة ألف. إحنا عرفنا إن الأوراق والساق تترتب ترتيب تصاعدي. أول قيمة ليست اللي ساقها 12، يعني ما في قيمة، 13 ما في قيمة، نشوف اللي ساقها 14، أصغر قيمة أقراها 140. إذا طول أقصر طالب في المجموعة ألف وهو 140 سنتيمتر. السؤال اللي بعده، خلصنا من مجموعة ألف، راح نروح المجموعة باء. طول أقصر طالب في المجموعة باء، نغطي ألف، هذه هي المجموعة باء. أقصر طالب واضح نبدأ بال 12 ساقة وأوراقها 5، أقراها 125، راح أقراها 125 لأن الساق هي منزلة العشرات والمئات والأوراق هي الآحاد. أقصر طالب في المجموعة باء طوله 125 سنتيمتر. السؤال الرابع: ما طول أطول طالب في المجموعة باء؟ نشوف أطول ساق من أكبر ساق، طبعا الساق واضح إنه 19 بس ما عنده آحاد، ال 18 ما عنده آحاد، نروح ال 17، أكبر واحد ساقه 17 وأوراقه 5، أقراها 175، إذا طوله 175 سنتيمتر. السؤال الثاني: السؤال الثاني يبين الجدول التالي كمية الأمطار بالمليمتر التي هطلت على مدينتين ألف وباء في إحدى السنوات. اصنعي مخطط الساق والأوراق مزدوج. مخطط ساق وأوراق مزدوج يعني راح يكون عندي ساق واحد وأوراق اثنين للمجموعة ألف، للمدينة ألف والمدينة باء. بما أنه مزدوج أوراق اثنين وساق واحد، هني ساق وهني أوراق المدينة ألف وهني الأوراق للمدينة باء. الحين نفرق الجدول بمخطط الساق والأوراق. طبعا مثل ما علمنا أول شيء نحدد العشرات في المدينتين لأن الساق راح يكون واحد. أول شيء أحدد العشرات في المدينتين لأن الساق راح يكون واحد. واضح من 6 و7 و8 و9، 6 و7 و8 و9، الترتيب مهم، 6 7 8 9. مخطط الساق والأوراق المزدوج ساق واحد وأوراق اثنين. الحين أمسك المدينة ألف، منو اللي عشراتها 6؟ عندي 68 فقط، عندي 68، إذا 8. اللي بعدها طبعا كل شغل راح يكون على المدينة ألف. من اللي عشراتها 7؟ ما عندي، أخليها فاضي، ما أحط صفر، نخليها فاضي. من اللي ساقها 8 اللي هي العشرات، عندي 80 85 و85 و88 و88. إذا أول شيء الصفر، ألاحظ أن الخمسة تكررت مرتين أكتبها، وأن الثمانية تكررت مرتين هم أكتبها. من اللي ساقها 9 عندي 93 و93، أكتب الثلاثة مرتين، الترتيب ضروري. خلصنا المدينة ألف، الحين نروح للمدينة باء. من اللي ساقها 6 عندي 2 والصفر، الصغيرة طبعا أحطها قدام، 0 بعدين 2، راح أقراها 60 و62. من اللي ساقها 7؟ عندي 3 و8 و8، الصغيرة أول، ال8 تكررت مرتين أشطبهم. من اللي ساقها 8؟ عندي 3 و5 8، أكتب بالترتيب 3 5 8، راح أقراها 83 85 88. من اللي ساقها 9 بالمدينة باء؟ ما عندي، ما أكتب صفر، راح أخليها.